كل ما بتكبر تنسى. أنا كل ما بكبر عم بقسى. على كل جرح، على كل وجع من أي شخص. يمكن أحيانا لما منكبر مننضج لدرجة بتخلينا نتعلم الصح والغلط. يمكن نتعلم إنه اللي انعمل فينا غلط كان بقصد، كان بدون إحساس، كان بدون ضمير. اللي عملوا فينا هذا الشخص هو لأنه ما بيحترمنا، ما بيحبنا، ما بيفهم. يمكن ما بيفهم، بس قلة فهمه وغبائه وقلة محبته واهتمامه واحترامه هي مو ذنبنا.